يا رزاق، خوش لاي لونها. الظاهر اليوم امي داعيت لي. يا الله، شهدر تعال، انا صار لي ساعة ادور عليك. يا الله رزقنا يا رب. خوش لايلون هذا يجيب لهم كم فلس. هذني يبقون هنا هسه نشوف. ايه. ابوي الله يساعدك. هلا ابوي الله يساعدك. تاخرت؟ اي والله ابوي، والشغله اللي وصيتني بيها كملتها. عافية بعد ابوك، انا اعرف اتكل على اليمن، ما اريد اكسر مثل هذا من عمتك ابو وطن الزبال. انت مقامك كبير، ماشي بعد ابوك، وايدك دوم كبير. ابوي القعدة حلوة، هسه ليش تترسنا ريحه؟ هسه هي مال ابو وطن. بعدك شو هذا؟ حكي بيناتنا تعبت. اخ اخ، انت تبغى هيك؟ لا راح تتغير. لا لا ظنها تبغى هيك. لا يا معود ابو وطن تتغير، الدنيا ما تدوم. اكو يا ما ناس كانت اغنياء بعدين رجعوا للصفر صاروا فقراء. إيه ذول تلقاهم بسبب اعمالهم، تلقى الله اعطاهم خلصوا حياتهم يدعون يا رب يا رب يا رب ترزقني برزق الحلال. فالفلوس اللي كان يطلبهن من الله على مود الله يرزقه برزق الحلال، الله انطاه ما نساه. بس هو سوى اخونا بالله خلصن بالمحرمات. ليش؟ مو الله سبحانه وتعالى رزقك وانت طلبت منه هذا الرزق. فيا رب وعد من عندي ووعد الحردين، ها يا رب اذا رزقتني نفس ما انا هسه امشي هيك يا رب الكت. يما عليك الله لا تحبين اكثر واحد، انا لو فاطمة لو ابو وطن. يا هو يا يحبكم انتم تنحبون عود. يما بيناتنا حلفت انا لو ابو وطن لو فاطمة. يما شوف انتم ماكو واحد اعز من الثاني، بس شنو شوية يصير اختلاف بالمعزه. اختلاف شنو؟ على قولتهن بالنية. يعني ابو وطن هذا فتحت عيني على الدنيا وسندنا، هذا راعي بيئتنا من بعد عين ابوك الله يرحمه. اي عافية. فاطمة البيت هاي بوحدها ما عندنا غيرها، صح لو مو صح؟ صح. وانت صغير وليدي الصغير بزر القعدة.